سيادة الكونفرنس معا لضمان حقوق المرأة في الدستور السوري. اجتمعنا اليوم في مدينة قامشلو في 17 من آذار لعام 2026 بتنظيم مؤتمر ستار وبحضور واسع من القوى السياسية والتنظيمات النسائية والمجتمعية لصياغة رؤية استراتيجية تحت شعار معا لضمان حقوق المرأة في الدستور السوري. إن هذا الكونفرنس يمثل انعطافا في مسار الحل السياسي مستندا إلى الإيمان بأن حرية المرأة هي الضمانة الوحيدة لسوريا الديمقراطية والتعددية، وأن حرية المرأة والمجتمع الديمقراطي هو حجر الزاوية لعقد اجتماعي جديد يفك بنى الاستبداد والمركزية المقيدة. بناء على المداولات الاستراتيجية أقر الكونفرنس المخرجات والتوصيات التالية. أولاً، التكريس الدستوري للمكتسبات ثورة المرأة في شمال وشرق سوريا وعموم البلاد كحقوق سيادية، وتثبيت القيم المساواة الجوهرية في الدستور السوري بما يحسن المنجزات التاريخية ضد أي ارتداد سياسي أو تشريعي مستقبلاً. ثانياً، اعتماد مبدأ المناصفة التامة 50% كقاعدة هيكلية إلزامية ومعيار قانوني وحيد لشغل كافة الإدارات في المؤسسات الدولة السيادية والبرلمانية والقضائية، بما ينهي عهود الاحتكار للقرار السياسي ويضمن العدالة النوعية في إدارة الدولة. ثالثاً، المؤسسة الدستورية لنظام اللامركزية الديمقراطية كإطار سياسي وقانوني لدمج مؤسسات الإدارة الذاتية ضمن هيكلية الدولة السورية، بما يضمن تحويلها إلى وحدات حكم ذاتي تتمتع بكامل الصلاحيات التشريعية والتنفيذية، ويحفظ خصوصية التجربة الديمقراطية النسائية كنموذج وطني ملهم. رابعاً، الاعتراف بقوات حماية المرأة يبقى كركيزة أساسية وأصيلة في منظومة الدفاع الوطني السوري، مع الحفاظ الكامل على استقلاليتها التنظيمية والقيادية كقوة حامية للمجتمع وضمانة أمنية ضد الإرهاب وكافة أشكال الذهنية الإقصائية. خامساً، تشريع قوانين ديمقراطية تضمن ترخيص والاعتراف القانوني بكافة الأحزاب السياسية والتنظيمات والحركات النسائية التي تمثل الإرادة الشعبية في مناطق الإدارة الذاتية، وحصر أي استهداف أو تضييق أمني عليها تحت مظلة الدولة السورية الجديدة. سادساً، سن التشريعات الصارمة تجرم كافة أشكال خطاب الكراهية والتحريض ضد النساء، مع وضع آليات قانونية لمحاسبة كل من يمارس التشهير أو الحملات الممنهجة ضد القيادات والرياديات النسائية بهدف إقصائهن من الحيز العام أو تشويه دورهن السياسي والمجتمعي. سابعاً، تشكيل هيئة لحماية حقوق المرأة تتمتع بسلطة دستورية تمنحها حق النقد على أي قانون أو تشريع يتعارض على مبدأ المساواة، مع منحها الولاية القانونية للإشراف على مواءاة كافة التشريعات الوطنية مع المواثيق الدولية. ثامناً، الاعتراف الرسمي والكامل بالمناهج التعليمية للإدارة الذاتية وبالمنظومات الصحية والخدمية القائمة، واعتبار التعددية اللغوية والثقافية الكردية السوريانية العربية الأرمنية حقاً مواطنة مقدسة يديرها المجتمع ضمن إطارها اللامركزي دون تدخل من المركز. تاسعاً، سن قوانين مدني وموحد لأحوال الشخصية مستلهم من قانون المرأة المطبق في الإدارة الذاتية، ويلغي كافة القوانين التمييزية، ويضمن حماية المرأة من العنف بكافة أشكالها، ويكفل لها السيادة المطلقة على شؤونها المدنية والحياتية. عاشراً، ضمان حرية التنقل والإقامة والعمل في ميادين النسائية والمدنية والسياسية لكافة النساء والناشطات بين المحافظات السورية دون قيود أمنية أو إدارية، وحصر كافة أشكال الملاحقة أو التضييق المرتبط بالنشاط العام، بما يكفل تكامل النضال النسائي وتمتين الروابط المجتمعية والسياسية على امتداد الجغرافيا الوطنية. 11، الإطلاق الفوري وغير المشروط الإطلاق الفوري وغير المشروط لكافة المعتقلات والمعتقلين والمختطفات والمغيبين قصرا على خلفية نشاطهم السياسي أو المدني، والعمل الجاد والممنهج لكشف عن مصير المفقودين، واعتبار هذا الملف قضية إنسانية فوق تفاوضية والتزاما وطنيا وأخلاقيا يسبق أي مسار للتسوية السياسية. 12، التأسيس للعدالة الانتقالية جذرية وحساسة
للتنوع الاجتماعي، تضع في أولوياتها محاسبة مرتكبي الانتهاكات وإنهاء ثقافات الأقليات من العقاب، وضمان جبر الضرر النفسي والمادي الشامل للضحايا والناجين من الحرب. 13 الالتزام الدولي والوطني بالعودة الطوعية والآمنة للمهاجرين والنازحين إلى ديارهم الأصلية، والعمل الفوري على إزالة كافة آثار التغيير الديمغرافي القسري. 14 بناء شبكة نسائية عابرة للانتماءات لفرض تمثيل إرادة المرأة السورية في كافة الوقت صنع القرار الدولي المتعلق بالحل السياسي، وضمان ألا يصاغ أي عقد اجتماعي أو دستور دون بصمة نسائية كاملة الصلاحيات. 15 صياغة ميثاق يوفر الحماية القانونية والأمنية للمدافعات عن حقوق الإنسان والناشطات السياسيات، ويجرم أي تدخل الأجهزة الأمنية في العمل المدني أو السياسي المستقل. 16 التمسك بمشاركة النساء الفعلية في كافة اللجان صياغة الدستور الجديد لضمان صياغة نصوص دستورية تكفل حقوق كافة المكونات القومية والدينية وتصون التعددية كجوهر الهوية السورية القادمة. 17 تثبيت استقلال الموارد الاقتصادية المخصصة للمشاريع النسائية ضمن الموازنة العامة للدولة لضمان تمكين المرأة اقتصاديا كجزء لا يتجزأ من استقلال قرارها السياسي والاجتماعي. تأسيسنا على ما تقدم وإدراكا منا لجسامة المسؤولية التاريخية الملقاة على عاتقنا، نعلن نحن التنظيمات النسائية والاتحادات والأحزاب السياسية التزامنا الراسخ والمبدئي بتبني هذه المخرجات كخارطة طريق نضالية غير قابلة للتجزئة. إننا نؤكد عزمنا على استنفار كافة الوسائل السياسية والدبلوماسية والحقوقية وتفعيل كافة أدوات الضغط الاستراتيجي على المستويين الوطني والدولي لضمان إدماج هذه الرؤية في صلب الدستور السوري. كما نعلن عن توجهنا نحو بناء تحالفات وطنية ودولية واسعة تعزز من فاعلية خطابنا وتضمن وصول رسالتنا إلى كافة أروقة صنع القرار الوطني والدولي. إن الحفاظ على مكتسبات خبرة المرأة وتثبيتها دستوريا هو التزام قاطع لا تراجع عنه، وسنواصل نضالنا المنظم لضمان تحويل هذه الاستراتيجيات إلى واقع قانوني ومؤسسات يحمي حقوق كافة النساء السوريات ويصون كرامتهن ويؤمن دورهن الرياضي في قيادة سوريا نحو التحول الديمقراطي الشامل. جنجيانا آزادي.